ربي يسعد لي اوقاتكم. اليوم حبيت اعمل فاصوليا بلحمة الناعمة، وحبيت انزل الطريقة على القناة، ان شاء الله تنال اعجابكم. عندي هون لحمة حسب ما انتو بدكم كمية اللحمة اللي بتحبوها. عندي هون فاصوليا مقطعتها وخالصة، عندي هون توم، عندي هون بندورة وكزبرة. هلا هيك بنبلش نقلي اللحمة، بنحط لها شوية ملح وبنقليها. ونحن عم نقليها اذا شفنا دهنة اللحمة قليلة بنحط لها شوي زيت او سمنة حسب رغبتكم. هلا حطينا الثوم، بنقلي الثوم يعني دقيقة واحدة، وبنحط الكزبرة. هلا بنحط الفاصوليا. هلا بنحط لها معلقة صغيرة دبس فليفلة، واللي ما بحب لا يحط، بس بتطلع كتير طيبة وحتى لونها بيطلع كتير حلو وطعمتها طيبة. بعد ما هيك حركناهم كتير منيح. هلا البندورة انتو بتحبوا تفرموها، بتحبوا تعصروها، شو بتحبوا تعملوها. انا طحنتها على الخلاط. بنفضي البندورة هيك وما بنحركن، بنعيفن، بنغطي الطنجرة. هلا بنحط لها شوي سبع بهارات وفلفل اسود، واللي ما بحب سبع بهارات لا يحط لها، بس تطلع فيها طيبة كتير. بنعيفها تقريبا تاخذ معنا نص ساعة وأقل من نص ساعة تستوي عنا الفاصولية. أنا بدي أعمل طبعا مع رز، مشان هيك حطيت لها شوية مرقة زيادة. ولا هيك فاصولية صارت جاهزة. طبعا عم نعمل معه رز كمان، الرز كمان ما بقى بده شي لينشف ميته.